السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول حاجة خوت مبروك عواشير بقربات عيد الفطر إن شاء الله. وجيت اليوم ندوي لكم بواحد الفيديو بسيط على هاد البياسة هادي اللي كلشي كيعرفها تكون في الجنب ديال الرويضة صانية الفيس ار 50. المهم شفت واحد السيد في الجروب كان لايح بأن خاسر ليه الكابلي بحال هكا. الكابلي كان خرج ليه بهاد الفيلطاج هذا اللي هنا، بقى لاصق في الراس على الكابلين خرج ليه بكلشي ليه. المهم خويا نوريك طريقة الاصلاح ديالها، وتا الاخوان تا هما يستافدوا. لكن شي واحد خاسر عليه ولا شي حاجه يستافدوا تا هما. مرحبا خويا. المهم بالنسبه علاش الديفو ديالو علاش كيطير لها هذا الراس هذا بالفيلطاج ديالو كيبقى في الكابلي. سمحوا لنا كان شويه صداع الدراري حيت كنصور لكم في الزنقه الكراج. كتكون ناشفه من هنا ولا كريس، ما كيكونش فيها لا كريس، ما كتدورش مزيان وكيكثر على الروتاسيون ديال الرويضه والكونتور سميتو، وكتقطع حيت كتكون ما مكريسياش مزيان. المهم بالنسبه لكيفاش كتصاوب، ملي كيكون هذا خارج كامل بكلشي ليه، كتبقى غير التخبه ديالته غير بلاصتو هي اللي كتبقى. كتجي لهنا كاين هاد واحد السليك هنايا، واحد الشيء بحال المسمار داخل هنا. ملي تكون هذه اصلا محيده، هاد الفيلطاج كامل طاير محيد كامل لاصق في الكابلي، كيكون هذاك الرويس داك السليك كيكون كيبان من هاد البلاصه هذه، من الثقب، من هاد البلاصه الكحله، حيت كتكون هاد البلاصه واسعه محيد من هذا، كيكون كيبان هاد المسمار هذا كيبان هنا لداخل. غديروا ليه الخوت بانس بوانتي، بانس داك اللي بحال اللي كيكون عند تريسيانا، كيكون بانس الراس ديالو مقمقم، وكتحاول تقعد هذاك المسمار باش يخرج من هنا. ملي كيخرج واحد شويه كتعاود تحيد البانس من ديك الثقبه الكبيره وكتشدو من الراس ديالو كتجرو هذا. ملي كتجرو كتلقاه واحد شويه عوج بحال اللي قلتي، كتلقاه مقوس واحد شويه في واحد نص دائره، كتشدو انت كدريسيه حتى ما كيبقاش عوج. كدريسيه، ملي كدريسيه كتلقاه واحد المسامير نازل هنا، هو اللي كيدور هاد البياسه هذه اللي لداخل، هو اللي كيدورها، هو اللي لا هي اللي كدورو، هي ملي كدور هذه بالرويضه، هو كيدور واحد اللعيبه هنا فيها الكريناج بحال شكل بينيو، بحال لي بينيو ديال الطوموبيلات وداكشي، كيكون كريناج شي شاد في شي، كيكون سنان كيدوروا سنان اخرين باش كيدور الكابلي، باش كيدخل فيهم هذا المربع، هذا الكابلي، هذا الراس ديال الكابلي المربع كيدخل هنا في ديك البياسه، وهذيك البياسه هي اللي كدور. المهم كتلقاو هو بحال شكل الفيس، كتلقاو بحال شكل الفيس هنايا وفيه سنان كيدور ياك. هذيك تكون ديك الساعه ما كايناش. المهم كتخشي هذاك في البلاصه ديالته، كيكون هذا المسمار حيدتيه، كتخشي هذاك البياسه في البلاصه ديالتها وكتدورها بايدك، كتيقن بانها راه كتدور هذا الشيء، بان هذا راه كيدور، كتحركها بايديك قبل ما تركب هذا الفيلطاج، كتيقن بانها راه كتدور مزيان وراه كتدور في بلاصتها، وبانها هي راه كتدور هذا الشيء، وكتعاود تقلب هذه البياسه بحال هكا بايدك، كتدورها بحال هكا، كتيقن بان شتي راه كاين واحد الكريناج لداخل اللي كنتو كتشوفوها انت في هاد البلاصه هي هنا تحت من هاد السنه هاد البيضاء. نحاول نشوف لكم ولا بانت، هانتوما الدراري شتا لداخل كتبان، شتا كيبان واحد سنان كيدور. هاديك هي البياسه اللي قلت لكم، كتاكدوا منها بانها راه كدور، وكتعاود تحركوا عاوتاني من هنا، من الفوق، من هنا كتاكدوا بان حتى هاد البياسه البيضاء راه كدور، بان صافي داكشي شد بلاصتو وحاجه غاليه مع حاجه كدور مزيان. من بعد اخويا اش غدير؟ غتجي لهاد الفيلطاج هذا اللي بقى لاصق عندك، بقى لاصق عندك في الراس ديال الكابلي هنايا، كنبقى لاصق عندك هنا في الراس الكابلي. غدير جوج بانسات، واحد غتشد به انت وشي صديق، اولا الا قدرتي تشدهم بجوج انت، واحد غتشد به في هذا وواحد غتشد به هذا الفيلطاج هذا، وغتحاول تدورهم العكس باش يتحلوا، حيت راه كيتزير عليك يموت. ملي غادي يتحلوا اخويا غادي تجينا هاد الفيلطاج هذا، هاد النص اللي داخل تاع الفيلطاج داخل حتى لهنا، شتي كيكون داخل تقريبا حتى لهنايا، حتى لهاد البلاصه هادي. كتشدو نتا كدير ليه الكولا سبيسيال، كديرو في هادي ديال الالومنيوم، كدير كولا سبيسيال وكتضربو يدخل في بلاصتو، وكتعاود تضربو من هنا من الفوق، ماشي سيرو بلا ولا شي حاجه، باش كتضربو باش كيدخل يشد بلاصتو.
ملي كيدخل حتى لهاد البياسه ديالته صافي كتدخل كامله تشد البلاصه ديالتها صافي. ملي كتوصل كما قلنا كتدخل باش نشوف. سمحوا لي الدراري على التصويره شويه ديال الفلو. المهم ملي كتدخل تشد بلاصتها كترجع هاد المسمار هذا اللي قلنا لك لقيتيه عوج وعاود دريسيتيه، هذا هو البلوك اللي كيبلوكيها كيخلاش باقي تعاود طلع. كتعاود ترجعو بلاصتو، ملي كترجعو بلاصتو كتضربو مزيان حتى يدخل بلاصتو، وكدير مازال شي مسمار الفوق. مسمار الا عندك مسمار عادي اللي كتضرب في العود، كتشد المسمار وكتقلبو، ما كتضربش بالراس اللي ماضي، كتضرب بالراس اللي كتضرب فيه المطرقه. كتحط الراس اللي كتضرب فيه المطرقه كتحطو هنا، وكتضرب انت في البلاصه اللي مقمقمه ديال المسمار، كتضرب عليها باش هادي يدخل، وفي نفس الوقت باش ما يتقاش، باش ماشي تضربو بالبلاصه الماضيه ويتفرم ولا شي حاجه. كتضرب بالبلاصه اللي مسطحه حتى كيدخل في بلاصتو. ملي كيدخل في بلاصتو صافي ولا ناضي صافي، وغتعاود ترجع هذاك المسائل ترجعهم عاوتاني لبلاصتهم. هنايا كيف ما شتي هاد البياسه هادي اللي في الرويضه، هادي هي اللي كتدور هاد اللعيبات اللي هنا بيضاء لداخل، هي اللي كتدور البياسه البيضاء هنا لداخل. وهاد البياسه البيضاء كتدور هاد البياسه اللي كاينه هنا الوسط اللي وريتكم من هنا لداخل، وريتكم فيها الكريناج، كتدور ديك البياسه اللي هنا. وهذيك البياسه اللي هنا كتدور هاد الكابلي، وهاد الكابلي كيدور الكونتور صافي. وكتولي المسائل هي هذيك. وإلا ما دارش لك هاد القضيه، درتي هاد القضيه وما دارش لك، غتحاول اخويا تجبد هاد الكابلي هذا، غتجرب هكا، غتجبدو كامل وغتشوف كابليك ما مقطع من شي بلاصه. الكابلي الا كان مقطع راه غيبان، حيتاش الكابلي ديال الصانيه كيكون فيه هنا في هاد البلاصه في الراس ديالو كيكون مربع، ومن الجهه الاخرى عاوتاني كيكون مربع نفس الطريقه، كيكون مربع من الفوق ومربع من التحت. صافي ملي كان ما مقطع ما حتى شي حاجه غترجع الكابلي بلاصتو، غادي دهنو بواحد شويه لاكريس كما داير لي دابا انا، واحد شويه ديال لاكريس باش ملي يدور ما يبقاش يصفر وسط الكين ديالو. صافي غترجع هاد البياس غتركبها في بلاصتها، كيف ما هنايا، وغترد البال لهاد جوج سنينات اللي خارجين هنا، راه كتجي بيناتهم هادي اللي كاينه في الفورج. باش ندور لك فورج باش تشوف هاد البياسه هادي كتكون في الفورج، راه كتجي بحال هكا، شتي كتجي بحال هكا، هاديك تبلوكيها، شا هاديك تبلوكيها، شتي هاد جوج نويفات كيدخل وسط منهم هذاك النيف الاخر باش كيتبلوكاو. وهاد الخويه اللي هنا وهاد الخويه اللي هنا كيجي فيهم هذا وكيجي فيهم هذا. صافي خويا كتركب داكشي بلاصتو وكتزير الرويضه ديالك مزيان. حاول ما تنساش ملي تبغي تزير الفورج ديالك، ركب اخويا الرونديله هي الاولى، عاد ركب الكروه في لاكس، ركب الرونديله عاد ركب الكروه في هاد البلاصه هادي. صافي خويا زير ديك المسائل ديالك، وغادي تركب الكابلي تخشيه في هاد البياسه هادي كما قلنا. سمحوا لي كنصورها بيد وحده. غادي تدخلوه هنايا، وهاد الفيلطاج هذا غادي تجرو حتى يلصق على البياسه ديالو. صافي غادي تزير حتى ملي يكون راكب، صافي غادي تزير هذاك الفيلطاج مع هذا الفيلطاج، غتزير هذا هو مع هذا. صافي اخويا غادي تجمع كلشي وغيكون داكشي ان شاء الله خدام بحول الله. وما تنساش الا حليتيها حاول تكريسي هادشي هنا لداخل، دير لاكريس باش يكون داكشي كي فيه روطاسيون مزيانه وما يتكوانسا ما يتقطع ما حتى شي حاجه. والله يسر اخويا الجميع، وكنتمنى لكم عاد فتره موفقه ان شاء الله بالسعاده والفرحه ان شاء الله. والله يرفع علينا هذا الوباء بالخير ان شاء الله. الدراري تهلاو في راسكم، ساعه سعيده. وتحيه لخويا حمزه مول الباج ديال صانيه فيس، كنشكركم الدراري كاملين، وتحيه ليكم كلكم. هاي الصاني ديالي، يلا خليناكم على خير الدراري، شكرا.